لابسين مختلف وراح نسوي مقلب بابو مجزرة السندباد. خليكم ويانا وكملوا الفيديو للاخير. والله هاي المجزرة متسوقين كله جديد. هذا فخذ في سيف ما يتفوت، واحد لي وواحد لاخوي حسن. الشنزر مال عجل ما ادري مال طلي، والله ما ادري. هذا كباب لحم وكباب دجاج، حسن من عشاق الدجاج. خلينا نشوف ايش ناخذ بعد. هذا السمك ما ابي عظام، بحياته ما ضايقه، اليوم ما فوته. سمك كاريبي، هذا بس بالبحيرات شايفه. يلا ذن صار هواي. ها هي، خل اروح احاسب. السلام عليكم. عليكم السلام. عيوني بس شيك لي ذن ايش قد يصير حسابهم. صار تامر امر. استاذي اذني بالعافية، ابد ما اخذ. لا والله ابد وعيونك. روح ابوك ايش أبد قد والله. الحساب؟ أبد يعني ذن عليك؟ علي. شكرا ألف عيوني، عافية. رحم ألف الله عافية والديك قلبي. قلبي. ولك حسن، حسن طوني اياهم كلهم ببلاش. لا بربك. وعلي قال علي. لا عاد راح اروح له. روح له روح له. السلام عليكم. عليكم السلام. اخويا فخذ مال بسيفس موجود؟ اخوي شو بسرعة بدرت جت مستوى نطيتك. والله مو انا اخوي. اخوي انا اللي طيتني. ها هاي توم، يا اهلا وسهلا، جابكم هنا. والله اخويا مجزرة السندباد منو ما يندلوها، اسعاركم الحلوة جابتني. على راسي. واسط قضاء النعمانيه، مجاور تراث بن حمدي.